باغا كدور عارفين باغا موتور. فرقنا الحلوة في عيد ميلاد السقار. عملتي لوكو خاف على راسو الديوانة غتشقو. أسلحة في الحطة سافرنا بجوانو. صطافيت كتسنانا حدا باب المحطة. كتربي على القباحة والبلاطة وانت ساطا ضربك بالكراطة. صاحبي imagine شيطان الرجيم ولد رواب اللي مغمسين في الطاجين. ميكروبو بوغوس ميامات العجين باغي كلاشيني في فلوات ديال الحاجين. البارح غوليد واليوم غوليد غتبقى بامبينو اجي دير لي قوة. كدابا كيهضرو على الزنقة غير البارح خليتهم كيشوفو فتيات القوة. ويا بلعناهم كل حلويات حلا حلا حلويات حلا حلا حلويات. ويا بلعناهم كل حلويات حلا حلا حلويات حلا حلا حلويات. الدراري قبل ما يبدا الفيلم غنخليكم مع هاد الاشهار هذا. كريم والله ما كرهت شي XADV عشيري وحق الله. خويا الا باغي تدبر على راسك تاخذ بحال هاد الموتور غنعطيك واحد الشركة اللي هي باري بيس. ياك اخويا ديال اش هاد الشركة هادي؟ خويا حميدو هاد المنصة ديال تشجيع الفرق كتدخل منها الفلوس، فيها الريكبي، فيها طيارة كتفرقع في السماء، فيها اي حاجة. الا بغيتي تاخذ هاد الموضة سير اخويا فهمنا كيفاش هاد المنصة. الدراري المنصة ديال باري بيز دايرة شراكة مع جميع وكالات المغربية بحال السياج تجاري وفا بنك وبزاف. وفهمونا الدراري. وبلان هذا الساطا غندخل على كيبان لي انا. ونزيدكم الدراري كدعمتوا الكريبتو. دابا انا اللي ما فهمتش بنادم اللي بغى يدخل كيفاش غيدير له؟ بصح هادشي affaire هادي. قول لي كيفاش نقدر ندخل لهاد ال plan هذا اللي بغيت نجربو. ساهله عشيري غتدخل ليه بالنمره يا بالجيميل. اش بالك فيها شي؟ خويا غندخل عليها انا ودربنا. plan هذا خويا تا انا معاك. انا غنمشي ندخل هاد باري بيس وناخذ حسن من هاد الموتور عشير. وهاد ال plan راه ليكم تتوم. واللي بغى يتسجل في باري بيس اهبط صندوق الوصف غادي يلقى لي هادشي. ودخلوا ب code promo ديالي. وفرجه ممتعة الدراري ويلا غادي يبدا الفيلم ان شاء الله. الى اللقاء. كازابلانكا، الحي محمد، ديوانة. زيت كريدة على قبل الوالدة كانت مريضة. انا بحالك عشت وسط دياب، ضربت واحد خونا على قبل الخوادريه. هادشي اللي كاين عشيرة شاد دير السلام. خويا نوض تريني شكون ما بقاش مريح. احسن حاجة دير عسير سير تريني لك شوية. سير طلعوا من الكوع ونوض غيشحال السوارج وغنوريك ميخ ودربنا على السير. امي خيال. عندك التحة على السير انا هو. خليه يمشي في الدراري هنا ما ندوزوش بعضياتنا امي خيال. بين يدي عشير. قاليطه صاحبي نسى لي الصداع. حنا قراب نخرج ونجي ندوو في العامر. سير اخويا حنا باغي ندوو في العامر. شنو هو هاد العامر؟ وانا باقي معطل عليكم شوية عشير، باقي تابعني شوية الحبس. هادشي اللي قلت لك قاليطه. حنا باغي نخرجوا تلقانا ناضيين على برا بعدا تلقاش تخرج من صرانك تزرع. فهمتيني فين دويت؟ عارفكم ما نخافش عليكم نتوما تما فهمتيني. والله يدير لكم الشاول ديال الخير. عشيري قال طبقها فيها صح، ما كرهناش نخرجوا في دقه وحده بل يدخل معاه الحبس شوية. قاليطه، بادر، العشران. فرد. بقى لينا والو عشيري، ما بقى حبس. وانا غنخرج من وراها بشي يومين في حالها. La classe، بقى لي والو الفريدات. كريم، على سلامتكم اخوتي، سيروا خرجوا جمعوا راسكم عشير. ضروري عشيري، على برا تلاقاو كاملين. Ça va قاليطه؟ صافي عشيري، ربي معاك، على سلامتك الخواتي. عندي خويا شويه كريم طويل، خرج ان شاء الله ليا في راسك. قاليطه، راك عارف راه غنتلاقاو في كرم، غتلقاني شاشم كريم من وراك، راه ضروري غنتلاقاو العسران. ضروري. الفيسبوكات. بقى لي والو، انا بقى لي واحد شويه. راه. ضروري يكون الشاوي. اه حبي، المهم اليوم غنتلاقى معاك في باب كحله، عندي la classe اليوم. يا سير جيب لي معاك خوادري، يلا حيدي. صافي عشيري، دوزنا وقيته قليل وكان عرفتك مزيان، عرفتك. انا سخيت بيكم الدراري، ولكن الله يدير لكم الشتاوي نتوما، راه بقى لكم والو. على سلامتك بعدا، على سلامتك. ضروري كريم، شوف. سعيد. على سلامتك عشيري. عليك السلام، على سلامتك اخويا غليط، اخويا على سلامتك عشير، الله يبارك. سلم لي على السيفيل صاحبي صاحبي اول. اللعيبه هذه غتفكرني بفريد. ياك؟ صافي عشيري، فكرني بفريد. الله يعطيك. الحلقه ديالي مسوديه، كلشي مسودي والله، يدير شي شاوي فريد. تسلم لي على العشرين. أميمة، بانت لك فحال تعطل. غيكونوا عطلوا على شي وراق ورا شبعان مخالفات. جاية. توحشتكم. كريم. كريم، فين عشير؟ على سلامتك. كريم، انت عارف شي واحد ما كيدوز لهاد البلاصه هادي وكيت اخويا، على سلامتك الفرق. الله يسلمك عشيري، واش الدراري بخير عشيري؟ انت كريم راك عارف خويا دري، راه ملي كنتي مشدود راه حتى حاجه ما كانش خاصها، انت تماك راه خويا الكبير انت كريم عشيري. لا الصراحة، الله حفظك اخويا المعصب. وعلى سلامتك عشير، سير ارتاح بعدا وكذا، شي غدا ان شاء الله ونتشاوف. صافي عشيري. على سلامتك بعدا، كي جاك ال design ديال الدار اللي تبدل؟ فلوسي ما مشوش في الخاوي، عارف اش مخلي. مالك ضربتي الحبسة هكاك؟ ترى ضربتي الحبسة، عرفتي علاش ضربتيه؟ راه يستاهل. الحياة راه مبلبلة فيه، تعرف غدا وتستريح، اذا نضرب واحد الدورة تمايا غتلقى كلشي تبدل. عارف الحي تبدل شويه، تا غدا ان شاء الله نفيق باش نجيب دوره تما شوف اش كاين. غنوض نوجد لك ما تاكل دغيا، شي لعيبه خفيفه ماشي. انت غتبعدي من هاد الطريق. ارتاحي شوية باش تبقاي في الدار. وصافي ما يكون ها خاطرك اخويا. غير هو بغيت نسولك على واحد الحاجة ضراني في راسي. دابا واش كاع المحابسين كيخرجوا بالليل؟ لا ماشي كاملين كيخرجوا بالليل، فهمتي؟ اللي سامح كامل كيخرج بالنهار وبالليل بتصحاب ما قادو. نيت واحد الدري عشيري خارج غدا ان شاء الله، فكرتيني فيه. ياك اخويا، صافي دابا فهمت. الو سي يوسف، خونا راه خرج وحنا راه معاه تنوصلوا الراس الكبير ان شاء الله. الله يحفظك يا اختي. مرحبا بكم، هيا وسهلا عليكم. وحسب غتقمر حياتك كاملة ولا لا دخلتي شي نمره. تابعني، هيا تدخل وغادي تهلا فيك، غتصيفط بوك للحبس. وحسن هادشي اللي نستاهلو منك، غتجيبها تدخلني للحبس انا. لا لا، ديك العيون تاكل الكرعين ديال الشمل. قول قول شي نمره، قول قول شي نمره بعدا. تسعود داخله. ديال 7 1. لا الواحد. إيه، غادي تجي تكون لعبوت يا ديال 5. خاصك معايا. مرحبا بك. لا غادي نعشي احسن عشاء فين غادي؟ في الحي. اما جابوا عاوتاني شي واحد. راه هنايا. راه ديال. ارى علينا عشيري هذا، ارى علينا. باقي ما عيطوش لك عشيري، دابا تجي. هاني انت كتسمع مولا نوبه التالي. الله يفرج عشيري، الله يفرج. وعشيري راه دابا يجي الفاكس. انا عرفت عشير، ما نعسش اصاحبي. واه حسيت بك اخويا. كعارف تابعيني مشاكل على برا فاش غنخرج. واه خويا الله يصبر، راه فيما مشيتي كاينين المشاكل. حميدو، الديوانة تكون الديوان كون فوق راسنا ومعمرة الطيح. سير عشيري. انا شكون اللي عنده la classe هنا؟ هو معاك الوالد. انا عندك دابا. على سلامتك عشيري. خويا خلي لك هاد العين هاد. تلاقاو على برا عشيري، ما بقى حبس. وانا نتسناك عشير. ما بقى. حميد عشيري، على السلامة. سلم لي على العشاء. ضروري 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 ضروري. خاطر خويا. اليوم الكريو غدير حد عشيري. اش جات كوكلاش، اش عاد لي واحد 3 اندو. ويلي سعيد جاك جوع. كوكلي نوض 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 نوض. راه كيما كيدير البارح هذا راه حار. وهذا نخلي لك هاد العيبه هادي تفكرني بها، وراه غتزيدو غالي والله. تهلا لي فراسك، تهلا لي راسك اخويا، الله يحفظك يا خويا. والو امي، فين توحشتك والله، توحشتك امي. امشي وهادي لي شي محامي امي تاكل شي خرج. الله يخليك ليه. واش سمعيني سمعيني، داك الكوكلا بغى يسطيني ولا ما عرفت شنو هو، دار لي الحافظ ديك الاندومي راه بزاف امي هادشي. واش بغيتي نقتلو وسط الحبس؟ وديك رضا عثمان. واش اسامة بخير؟ هو هذاك، الله يحفظك ليا. جابت الرحلة مزيان. على سلامتك. الله يسلمك قبل العصر. شحال باقا بيناتنا دابا؟ المهم داكشي اللي بيناتنا راه تزادت واحد 3 المليون على داك الحساب. وانت راك عارف كيفاش غترد هاد المسائل هادي. زادت 3 وكانت 15 هي 18. غنجيب لك 18 ديالك بالعسري وغنفارع معاك، ما تبقاش عارفني ما نعرفك. هذاك الشيء اللي غنبغيك ديرو هو اللي غادي يكون ولدي. متفقين؟ يكون خير بالعسري. فين المسمقل؟ فين الشيخ الوالدة؟ شوية. شوية شي. شوف فين طحنا الشيخ. اش بلاصتك اشي؟ واش الخوش؟ ها هو حميد اونلاين معانا. شوف. شفتكم عشتو حميد وكل شيء تزر. ها واش كيعني هادشي هذا؟ يلا démarrer، يقول لهم تحركوا. يلا. حتى ديك اللعيبة باش ترد عليه اخوه. الجوار قاش صادر شنا على حالها، صبر دور الحركة وندور مع خوه. ما بقاش كيجي الدواء داك الشيء علاش اخوه. على الشارع ولا بقاش تفو على درب كيدي. عاد سناتو بحال ما عندوش الاولاد على الشارع فرقع. انت كتلعب لي حدا دار وما كتملكش تبارك. كامل وجوه الفقرة صح اليتامى. فين ود حك؟ هنا. زغيب. زغيب غنجيب واحد اللعيبة لعبه معايا فين الدراري؟ هاني يا ياسر. فين هادشي؟ فار. فرقع لنا با ديك عبد السلام كور شنو شي واحد. انا نجيب لك دابا. بحال شي. اش باغي؟ اش من كور؟ ميكازا ولا ميلازا؟ ميلازا. وضحك يلا امشي معايا. 10 ان شاء الله. شوف. شحالي فين حشين؟ كريم هاني عشيري وداك وعلى السلامة عشيري. الله يسلمك. شحادي زد العيبات عشيري لحداك. اوه تا مع صاحبي بقى مسخن شي بلاص برد مايكل بقى ما ضربك خويا. النار الحالية بزاف عشيري. سير اخويا حي. شحادي تراك عارف عشيري سير حيد. جالك شهر من الشارع. واش عشير هاد اللعيبة كتعجبني صاحبي، ناخذها للخوادريه الصغيرة صاحبي تمشي بها للحمام. تعاملش معاها نسيه. الخوادريه جيو سياد اللعيبة باش عرفت شكون غدير. انت داير كتمشي ب 40 الخوادري كي عند حتى راه تبانها بتي تفولي هتشدني والو يا شيخ. هاك عشيري. دورميا دورميا عقلي يا خيطة في 300 عقلي يا خيطة. تهلا شي مزيان ولا باقي؟ تهليت فيه. تعسري اطلع عليها نجيب فلوس. انت شحال وكتقول لي غنجيب لك فلوسك؟ يعني عندك شي مشكل فتحوا لك، تكلم. العسري اصبر عليا شي باش ونجيب لك فلوسك. بقى عندك تحل الريقي تكلف به. سام عيبات تكلف بهم نتايا باعد. انت عارف خويا راه ما نخرجش للطريق، امس راني زرق واحد نافيكي شوية باش نرجع لاخر العيبات ديالي. صافي عشيري خويا انت وسام. ارتاحيتي انت شوية؟ ما كذبش عليك امي، خارج جانف ما عارفش اش باغي ندير، ولكن ما نكذبش عليك باغي عفط عفطه وحده. انت راه عارف انا راه معاك في كلشي. تلاقيت مع واحد فريدة داخل، صراحة ما كرهتش نمرتو ولا شي لعيب نتواصل معاه ولا شي، ما نكذبش عليك فريدة حار، دوزنا انا وياه لعيبات زوينين بزاف. ولكن راه ما تتيقش، انت عارف سبب الشدة الاولى غتيق وغتزيد عاوتاني تيق في بنادم، ما كنعطيوش الثقة ديالنا كامل. بصح ما كذبتيش، اللي كيتيق ما عندو لا شي الحق، ولكن الدري فهمتي عبرت لي tension، الدري فهمتي مدوز، ماشي شي واحد يلاه بادي ولا. ولكن الصراحة هو عشيري، واخا هكاك عشيري. وسير على الله، انت تعرف احسن مني شنو لا نقول لك. قولي لي ليلى خليتها في الدار؟ خليتها في الدار متكيه فين كتمشي. وماما كرهت من بعد الخوادريه من ال domaine ديال الشفرة، فهمتي؟ وخلاها تخرج معايا وتعرف اش كندير، فهمتي؟ ما كرهتش هاد اللعيب. ليلى بعقلها راه غدوي معاها غتفهم كلشي وغتعرفك فين قاصد الهضرة، ما تخافش عليها. اسامة صاحبي تا من نهار خرجتي وانت ناعس. كنت في الحبس ليلى، واش كتصاحبيني؟ كنت في 17. واش كنجي نهضر معاك ديما لاقيني، ما فهمتش واحد تا ما يهضرش معاك. انت ديما كتقولي لي كتلقاني، الله يهديك ليلى، انت باغاتك عايب باش نبدا نحذر فيك شي حاجة. صافي لا طيح. ولكن شنو نقول لك اسامة، جمع راسك، راه دايرة الثانية في الشدات، غتبقى داخل خارج الحبس راه ما حياة ما والو. جمع راسك. انا تلاقيت مع واحد خونا لداخل، مشات لي انا نرجو خارجه ليلى باش نعفط، كذب عليك اخر عفطه، يا ربحه يا ذبحه، ديك الساعة غادي نديرو. راه ما نكذبش عليك اسامة، راه عيت وانا صابره، راه بزاف شحال قدي نصبر، ابقى تيديوني لك وديك الساعة شوف شنو دير. ليلى ترى ما كاينش اللي غيديك غير اخويا راسك. على سلامتكم، وليتو كديروا داكشي اللي في راسكم. بالعسل ديما كنديروا اللي قال لنا راسنا، ياك انت باغا فلوسك غنرجعوا لك فلوسك. صاحبي دوا بشوية. انت غتقول لي ندوي بشوية وما ندويش بشوية. حميدو اجي من هنا ونتكلموا شوية. المقص هذا؟ المقص ما عندوش باش يخلص، هو باش كيخلص. هي بالعزرج على اللي درنا الدندن وضربتنا بحال هكا. ايوا قانون اللعبة هو هذا، ها انت بديتي كتفهم. بالعسر كون طلق شي انا نشوف لك فلوس، راه هو اللي عندهم. المقص اصاحبي فهمت والو، ما قاد على والو، قلت له شي حاجة كبر منك اصاحبي. الدراري ولا دربنا حميدو ما تفوتونيش اخوتي. كتبقاو تزيدوا عليكم ما كريدي في كريدي، وفلوسنا غناخذوهم بخط صحة ولا بخاطر. كي ضحكني هذا العسل، اما ديالك راه كاينه هادشي ما كاينش. عطينا الدري غنديو فلوسك من الريق، يلا تحرك دير شي حاجة. شي شهر وما خاطرين. مؤسسة خليك مع البربوقه صاحبي، باقي كنتساق واحد 30 درهم زيد تشقربك بالعسل. باقي فوما كاين 41 مبلغ ولا فين 41 مشتري الملكي. السيماء 43. كي غادا فيك l'affaire امي؟ كي غادا بخير مزيان؟ انا غادا صابره مخشيه وسطهم تنشوف هادشي فين غادي يوصل. كون هاني يا اميمه، كنصاف معاك الدراري مراقبينك، الا كان شي تدخل غادي يتدخلوا الدراري، كوني هاني. المهم انا اي حاجة غادا نقولها لك حمود، غير حاولوا تزربوا واحد شوية حيت انا تعطلت في هاد l'affaire بزاف. كرهناش اميمه، شدوا الراس كبير تهناو حنا وتهناي انت. انا معكم يا حمود كنشدو هاد الراس الكبير، حيت ما نكذبش عليك حياتي تقلبات، بغيت نرجع لحياتي القديمة. غيكون خير اميمه، غيكون الخير. غتكون شي حاجة حمود راه غادي نعاود. سلامة سيري نتلاقوا. صمك علينا ما صمك عليك. نهار la classe ديالك. واني جاي عندك نيشه كنتسناك الدند. وانا معاك اشير، كنتسنى في واحد اللعيبة هنا. خرجت اخويا لقيت القضية ملونة اشير والله. ايا خرجت يا خويا صمك شي عليا لا appel لا والو. انا مرتك توضرات لي، انا عطيتك النمرة ما عرفتش فين صمك شي. خويا انت مخربق عليا، خرجت جانف ما عارف والو. هذيك يومين باش نعيطك فيها من نعيط لقيت النمرة طافية. ترى عارف عشير راه ما كاين والو، دير في بالك والو. ياك وعدتك غنتلاقى وحنا تلاقينا عشير. عرفت عشير خدام بعد انت شوية حركتي ولا مازال؟ خويا داير مع ال patron اللي طرا لي مع المشكل هو اللي باغي نحرك معاه. والله مصراني زرق عشيري وحق الله. وانت اش درتي؟ والو خويا خرجت لقيتها مبلبله انا مع داك بالعسري، خرجت القارعة شوية اللي غنوقف على رجلي نحرك السوق شوية في الديوان نتعارف. طاحت شي حاجة انت ما تصمك ما هو. خويا حميدو يلا خارجين بجوج، خارجين كاين فين العين مليوحه علينا عشيري، بيناتنا التليفون كانت شي لعيبة انا معاه، ترى عارف راه مع مال الوقت ال passage اللي باغي صافي عشيري. خود هاد السلعة هادي ورد البال راسك مزيان. العنقر في هاد الكاسك هذا عشيري. بلاش نشوف واش مزيان ولا ما مزيان. ناضي. لا زقلتيني هذا راه ديال المهم الوقت ما يجريوش معنا ريقل، هذا يبان ناضي. حل بعدا عقلك باش نخدمو خدمتنا ناضي. مزيان. صاحب شي هاد localisation دايرة غالطه، راه كيبان ليا غير الخلا. انا بان لي غنشد غير inDrive وغنرجع لدارنا. المعصب انت جايبنا لهاد الشانطي هذا شنو هو؟ ما بان ليا والو، كاين حنا هما الوقت كيبان ليا. اسمعني انا عنقر، هاد الشانطي هذا ولجت من واحد البياسه ومليحه هي اللي مشيت عليها ما بان الحبس. ليا والو، كيبان ليا هما الوقت. والله حتى بياسه غتجي غتجي. الجوان طفايشي دابا غا ما طفيتوش. ها هو عشيري من المزيانه عشيري، ما تخافش. هاي بانت واحد خيشي الشام. الله هادي بياسه العرب. ميسرة. هادي ماشي ميسرة، هادي منو اللي ما كيديكلاروش عرفتي شنو هو؟ بياسة كامل. مع درت لها هذيك كوكبا تفرقعات مع جاشي. هادي غتفرق علينا بشي لاكوس شي كوبرا الاخرى من باينة باينة مخلصة مزيان. بياسة قصد. والله شي مخلصة. تقصدها. شوية بأدب. خويا الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين، يلا وحده، الله يرحم لك الوالدين، عافاك عافاك عافاك. اش نقول لك اجي استنى، ما تشوفوا ليا، خليها تمشي، غزرها غزرها غزرها. مالك الشيء هاني؟ فين حسين؟ تعرف. الله يحفظك عمرو. عشيري يعني عشيري. الله يحفظك. مالك؟ شفت ال plan اللي طرا دابا ما عجبنيش الحال. فين plan؟ ديال الدريه. انت مالك؟ كيفاش انت مالك عقر؟ باغي نسالي معاك زوينه. حيد يديك وهضر باغيش معايا. نكبرو، واحد يديك باغيش وهضر نكبرو، معايا. مابقاش تنقز هذيك يلا حيد الزوينه. يديك. عطيني اللعيبه. ما غنعطيك لا اللعيبه لا والو، اش غنعطيك اللعيبه؟ جيتي وقفتي دريه نعطيك اللعيبه، علاش غنعطيك اللعيبه؟ بغيتي نجيب معايا فرق. وتجي مع الجيش. جيت لراسي دويت معاك زوين، عطيني اللعيبه خلينا نعطيوها للدريه قبل ما غنولي اخويا انا نلعبها معاك، نلعبها معاك عطوه. غنمشي عند الدريه غنوريها داركم. لا انت لا زوين، غنوريها داركم. هاكا التليفون، سير اخويا طرق سلامه. سير ومازال غنتلاقاو. سير طرق سلامه دابا، مازال غنتلاقاو. سير دابا بقى شي دواس، سير. حيت قضيت غرض. يلا. صافي. شكون هو دار هاد التفرقيع هذا؟ صافي دابا اطلع انا نعاود. التفرقيع هذا شكون هو هذا؟ صافي دابا اطلع. فرقعوا في هاد القنص هذا والله تفرقعوا. خشاوة تليفونك ولا ترد البال، ماشي كلشي في حال. خويا راه غير صاحبتي صيفطات ليا localisation غالطه، inDrive حطني هنايا. خشي راه هنا كيديروا بحال هكا، كيديروا مع الدريه كيجي كتلقى لها تبقايش تشغلي في كلشي. فين غادا انت دابا؟ وصلنا غير شي بلاصه فيها الطاكسيات، تقربني غير شويه عافاك. مرحبا، يلا نقربك شي بلاصه فيها الطاكسي. تمنيتك بابا عجبك هاد الحال اللي انت فيها، علاش ما بغيتيش ترجع للدار زعما؟ مو هاد المرحوم وما نخويش هاد البيت هذا، راه انا فين كبرتكم صوفيتو راسكم، الله يسهل عليكم، خلوني انا مرتاح. دابا انا بابا فين ما نبغي نشوفك نبقى نقلب ونعيط وتجيبني حتى هنا، عارف ان بقيت كنحمر هاد البلاصه كاع نجي ليها. دابا انا فراتي نهار انت مرتي، شكون يكون معاك وانت بوحديتك هنا؟ بغيتيني تلقيني هنا ولا في قهوه مع حسن، قهوه ديال الغيوان، وانتي ما بقيتيش راضيه في هاد البيت، راه هو فين كبرتي. انت بابا على قضيه ما راضياش بيه، راه vrai هنا فين كبرت، ولكن راه الناس كيزيدوا القدام، انت بابا غادي وكترجع للور. راجع للور؟ كيفاش راجع للور؟ بخير الحمد لله، عايش بوحدي سولو، ما كبرتكم بخير، ما تسالوني والو. واش غادي نقول لك بابا؟ الله يهديك وانت تعرف. واش نقول لك بنيتي؟ الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. أميمة، أسامة، أسامة، ها أميمة. مشرفين أختي أميمة. شرف ليا خويا أسامة، عاود ليا عليك كريم بزاف. أميمة، أسامة راه تا هو بحالك، راه ما عنده حتى شي واحد في هاد الدنيا، تا هو ليتيم مسكين. كله كيف دار لي الله، أنا كبرت راسي وكنت عشت راسي، حتى مرضات واحد الوالدة ديال واحد الدري صاحبي، كنت مشيت خدمت في الصناكاج، دفعت السيفيات، خليت ما درت والو، مشيت للحرام وليت كنأدي في ناس أخرى. باش نعشق الوالدة ديالي. السبيطارات عندنا نتوما عارفين، راه عندك ولا تعيش، ما عندكش الله على عشتي. ومن تما وانا تابع ديك الطرح. دازو عليا بزاف الحوايج فاش مات الوالدة، خلات لي الخوادريه صغيرة عندي 8 سنين وانا عندي 13 عام. الوالد كان قمار، وليت انا اللي هاز الحمل ديال الدار كامل. تعرفت واحد السيد وخدمت معاه وتبدلت حياتي شوية. سبحان الله، وربي لقاكم بجوج. في خبارك اختي امامه ضرب معايا 4 شهور لداخل وما عاودناش لبعضياتنا هادشي. كاع اللي كتشوفو كيضحك بزاف عارفو مقصح من الداخل. كريم، اسامة، نتوما راه بلا والدين وطلعتوا رجال. راه كاينين شي وحدين بوالديهم وطلعوا رعاوين. الحمد لله وشكروه. المهم اختي ما درات من قلة الصواب، واخا نقلب هاد الصاك. مال اخت راحت مع الدريه ديالي كانت كتجي عندي فحال هاد الصاك هاد. شنو نقول لها؟ كتجيبي كتقول لي راه ديال مرت خويا، وبغيت ناخذ لها شي واحد فحال كيعجب. هاد العود كان عند جدي، يعني غتحتفظ به كيف ما احتفظتي بالمسائل دار ديالك. بالعكس تصنت ليا ما يكون على خاطرك، ما يكون خير خير. السلام عليكم. هاد كوكلي ما يتباع ما يتشرى، دار ديالك ولدي. صافي ما والو، طرابيه ديال الدار مرة كنلعب به شوية. تهلا فيه بزاف. لا نبقى ساد عليه نجيب واحد جوج اخرين. اختي سميك مبرزتك. لا خويا اسامة خذ راحتك، ما بانش لك بابا؟ باك راه كون كيحسبها في الخيل دابا كيتلفوا ليه مرة. السلام عليكم بنتي، ça va؟ بخير. يلا كنت كنسول لك اسامة بابا. علاش مالك بنتي؟ ما كاين باس. لا والو، بغيت غير نقول لك وقتاش غتولي تخليني نركب على الخيل؟ السلام عليكم بنتي، نعطيك واحد النصيحة، انت مازال باقا صغيرة على ركوب الخيل. وانت سير قابل شي دجاج لا لقيتيهم، يلا ما لقاكش هنا. انا هبط عندك عشير. انت مالك غادي جاي؟ جيت انا باش نهضروا كريم. برزت مع شي حوايج، وهاد البلاصة هي اللي كنرتاح فيها، نلقى فيها راحتي. قرب حدايا كريم ندوي معاك، شنو هو اللي مبرزتك؟ أميمة فاش كنت في الحبس كنت دايخ، نهار على نهار كنراجع اي حاجة دازت عليا، فهمتي؟ داكشي علاش باقي مبرزط، ما عرفتش راسي اش باغي ندير. كريم ملي كنت انت وسط الحبس انا راه كنت مجاريه الامور كاملة بحال راه كاين نتايا. أميمة داخل في الحبس شفت شلا بلا ناج. نزيدك حاجة اخرى، حتى من الخوادريه ما كنتيقش فيها، ما بقاش كنتيق حتى واحد. والصراحة انا اللي حمار دايرة في راسي معاهم وانا كنتسنى. انا كنعاودك باش كنحس، فهمتي؟ اما التيق راه ما كنتيق حتى شي واحد، بلا ما تقراي هاد القراية خاوية. خويا في جنابي الشيباني فوق راسي وفي قلبي لا طاغوت. جيتي راه جيتي ضروري صديقي غدي معاك البالون، تا واحد ما تيقرا دابا ولينا كيسالك كيشارو، شكون اللي كيفاني اللي داخل عليها كيساوي كيفارو، حنا صحاب البارو، سلعة البارو. قال لي لعيبة دخلاش. راه كاين كون ناضي تتم. قال يعطيك ونايح دراري صغار. مشاعري باقا عمية قدام قصيرة كتنقص كالقلية خارج ليهم كي شي وابا. فين قالت؟ على السلام. الله يسلمك. دار الخوادر على اللعيبة. غدوه معايا الخوادر. هاك عشي. على مولانا. مع خوتي سافر نوايا الحسن. نور الدين غتجي غير ليلة وسير عشيري تلتها الدريه عندك، صبر معايا شوية. المهم انا صابر اخويا، فهمت هاد الوقت هذا شي واحد غير كيجري. حسيت براسي بحال شي gardien اصاحبي، شحال الساعة؟ نور الدين اصاحبي تفرج بحال شي واحد براني على خوك اصاحبي. قضي اخويا. ناري هاد خيتي كنت رجعت لها التليفون ديك النهار. فين بخير الحمد لله. انا اسامة لاباس عليك؟ الحمد لله كلشي مزيان. والله الا بخير الحمد لله. كيف بقيتي ديك النهار؟ شوية بعد شوية الحمد لله. الحمد لله. كنت مشيت داك النهار لدربكم، كنت بغيت نسول عليك، نعتوا ليا قالوا لي راك غتكون معايا، كنت باغا غير نقول لك شكرا على داك le geste الزوين اللي كنتي درتي معايا فاش كانوا هادوك باغيين يديو ليا التليفون. ماشي مشكل، لكن انا عرفتك بنت من، سولتك ماشي سولت عليك، قالوا لي بنت من، انت بنت من العسل ياك؟ انا هي بنت بالعسري. علاش زعما كاين شي مشكل؟ مشكل كاين مشاكل بالدربنا. انت راه باك شمعان الكريديات معاه، راه الوالدة عاشت بسبب باك، وباك بقى تابعنا لدابا. باش تجي غير لا بلا انا صاحبي. انا ديك اللعيبة اللي دار رديت لك في التليفون، نقول باك نقص لينا منها شي لعيبة. حتى لهاد الدرجة بابا خايب. شفت كلشي فاش كيسمع سميتو كيبغي يتهرب، ما كيبغيش يهضر عليه، ما عرفتش علاش. اختي بنت العزري، بوك راه معدي باش تعرفي هاد القضية هادي. وخويا ضرب الحبس على قبل سلفنا مع عنده فلوس وما رديناش ليه. اسامة ضرب الحبس على قبل حيت الوالدة كانت مريضه وباك مشي جيت وقفت عليه وعطاني فلوس، بقيت خدام تحت ايده وما قدرناش نردو. يعني يا ياسمين شي حاجة راه تشوف غيشوفني باك غيزيد غيحسب عليا بزاف. يلا حبيبتي انا دايرة مع اسامة، نتقاشعوا من بعد صافي. يلا bisou ات، bye bye. ناري عودتها. يا 507. السلام عليكم، فين بوغوسا؟ الله يحفظك، شحال شي كذا؟ كيجيني والو. ياك. واقفة كنهضر معاه. ياك اش غديري؟ دوري وسيري عند ماماك. بلاتي غنشرح لك، راه ما كاين حتى شي سيري، ما كنعرفكش، ما تشرحيش ليا. ما كاين حتى شي حاجة داكشي اللي دماغك. لا لا. حتى شي حاجة. كتجاوب معايا. ياسمين سيري ياسمين صافي. كيفاش ياسمين ياسمين وغادي مع الدريه تتابعها؟ راه ما كاين والو. ما كاين والو، ما كاين حتى شي حاجة. وقفك مع وانت تاع bien joué. بحالي بحالك ما فاهم والو، انا خرجيني من هادشي. هادو هما بلاناتك اسامة. اش درت؟ هادو هما اشنو فعايلك. درت؟ دير معايا وباش نشوفك مع وحده. داير معاك وهي جاية، سبحان الله داير معاك في دقه. انا تحاولت ديما كنوصل لك ديما صماكه. ليلى ما فاهمه والو. ربي ما دواش معاك مني ليه. شنو هو دابا ليلى؟ شنو هو؟ شنو؟ كيفاش شنو؟ كتفرقع وكتخرج عليك. شنو؟ سالينا عمك تعرفني نمرتي المساحة. سالينا من الاخر. اجي ندوي معاك. طلق مني ونديرك الشوان. طلق مني، طلق مني يا اسامة. اسامة طلق مني وعقل على هاد اللقطة، غتندم غتندم. انا غندم. لا صافي ضحك طرق كاملة وانا جاي كنحذر فيك، راه كنقول لك راه ما كاين والو، والله ما كاينه شي حاجة. خويا راسك. واش منيتك اسامة؟ واش كدوخ عليا ولا شنو؟ انا شايفاك مع وحده بعينيه وكتقولي بيناتنا والو، جاتك ساهله تقولها مع فمك ياك؟ زوين عندك هاد العيب، شفتيني واقف مع الدريه بيناتنا شي حاجة. الدريه كان طاري لا بلان شحال هادي، تلاقات سلام السلامة ليلى، شي حاجة اخرى جمعاتنا ما كايناش. خويا راسك، شفتك بعيني، راه تشوفيني بعينك ما انا بودنك. زوينة ديك كان طاري لا بلان، محامي نتايا. وزيدون علاش ما كنتيش كتجاوبني؟ هادشي هو اللي دخل لي الشك، انا كنعيط لك هاد المرة نعيط لك جاوبني. ليلى راه فاش ما كنجاوبكش راه كنقول شي مرات راه ولد حكي كيصوني ليا نور الدين، ولد حكي كيبرزتني على شحال من حاجة. غادي تعرفي خدمتي شناهي، راه ديما في موطور دندن، ماني خدام في طاكسي. حكي تجاوبو هو الاول ومالو حسن مني عندك مزيان سيدي، قيد هادي تيزيد على الليستة. ليلى انت عارفه هاد العيب، عارفه كنبغي، انت اللي معمره ليا عيني، يعني شي دريه اخرى تجي ما كايناش. لقيت اللي طحت فيها راه لقيتي غير نمشي، فاش خرجت راه لقيتي غير نمشي. اسامة راه انت عارف اللي كاين، حتى انا كون ما كنتش كنبغيك وكنموت عليك راه ما غنديرش على قبلك شحال من حاجة. يعني ليلى فحال هادشي ما يديرش بالمشاكل بيناتنا. دابا انت مثلا انت تخيل دزتي لقيتيني واقفة مع دري غتبغيها؟ لا انا ما غنبغيهاش، غندور ليه. هو حتى انا هكاك. راه من حقي نغير حتى انا راه دري. غيري ولكن حاولي تفهمي. دابا انت فهمتي حنا بخير، المرة الجاية غتصوني لي غادي نجاوب. ها يعني انت اللي غلطتي يا اسامة. انا غلطت، المرة الجاية غتصوني لي غادي نجاوب. صافي plan، يلا ضحك. ويلي على الضحك، ضحك مضارب معاك 5 ايام. انا ايه عندك. اسامه، نقول لك واحد الحاجه، ما تدوزنيش. برضو تحديد موقع 41. الناس. تحديد موقع 41. فين فريد؟ فين؟ صافي، كلشي مقسوم العشاش. السماء. موقع 41. انا معاك يا حمود، انا معاك. ربطك، هيا هيا، طردك العينين انت. طردك العينين. ولا نقول طردك، حيد يدك ودوي، حيد يدك ودوي. ما ذاك راه كريم، ما كريم راه. كريم هرب راه منكم الياس، انا كنقول معاك يا حمود. ما خدم معاك العصا. كتهضر معاك خدم معاك العصا. خدم معايا العصا. علاش عطاها؟ طردك بالعينين انت. دابا شنو هو؟ ما عندي والو. هاد الموطور. يلا انا خويا نمشي معاكم، دير الموطور وديني. مش عنده الوراق. ما عندوش الوراق، ما عندوش الوراق، ما عندوش الوراق. كندور بيه ولا وراق. كلشي légal عندي. انا غادي نوريك légal، انا غادي. ديني شمو قلبنا اش قادر يدير. بلاش بلاش، غادي نمشي نروندي، غادي الموطور نجيو dépannage ونخدم مع القانون دابا قال بصح. وحيد ايد. حيد ايدك، ما يطو بعدا، ما يطو. دور دور دور، تشكل ودور ودور. ديك المرة دوزت لك، هاد المرة والله ما غندوزها. عندي عامر السي حموده، دير اللي بغيتي، راه انا ولد القانون. القانون غنوريك. القانون، القانون غنوريه لك دابا. شوف، démarre ديك الطوموبيل، démarre. رئيس واش كاين؟ باش روندي الموطور dépannage وغادي. غندي انا. تكايس على يوسف. لا، غنوريك دابا، غنوريك. عاب شوية يا خويا حمود. شوف انا، شوف، ماشي غندوري الدائره. انا غنمشي غنخرج، كون حيدتي لي هاد ال menottes حموده غنمشي غندير معاك محضر ديال. طردك العيني من الصبح تبقى شي داو بلا بلا، كش قادر ولاش؟ صافي، سير سير. اقسم برب الكعبة وغنلقى عندك شي حاجه، والله شي غنأدبك. داك الشيء اللي غنأدبك، علاش ريحتك عطاش. خلي السيف ثاني وانا غادي نوريك. حيد منك طردك العيني، طردك العيني انا حيدو منك، انا غنأدبك دابا السيماء، انا غنأدبك مزيان. داكشي اللي بغيتي حموده، صافي. سيف الدين، نقول كريم راه غنتقاش ضروري، راه سير تدخل، سير تدخل، سير تدخل، تدخل الارض، تدخل، تدخل، طلع الشيخ، طلع. يلا. سد الباب، سد. طلع معاه، طلع الشيخ، طلع. حميدو راه قالوا لي انت اللي كتبيع لي انت وكريم. هذا راه وحده اللي كاينه العالم غادي تشارك. العلاوه ما كنبيع والو، كون كنت كنبيع كون شديتو راه عندي. راه فحال هادو بزاف صيفطو بنادم للحبس. عارفك انت اللي كتبيع في الديوان انت ودوك البراش، وكان غنشدك عامر غنمحلك غنعذبك مزيان وغنصافطك بالعامر. على هاد الهضرة قول قال العلاوي. وان شاء الله العلاوي ان شاء الله. نقدر نمشي دابا؟ السي حميدو هاد المرة دازتك على الودن، المرة الجاية راه غنشدك راه غنغرقك. وقول قال العلاوي يمكن لك دابا تفضل تمشي بحالاتك. واخا العلاوي انا غنمشي، معاهم انت شوية انا شي عويه. العلاوي والله حتى هو اللي كيبيع ليا بالله. عرفنا هو اللي كيبيع، ولكن انت تشدي شي عامر. ها المحضر ديالك سيني عليه، عندك عام ونص ديال الحبس، يا كيما سينيتي ما سينيتيش، هابط هابط. هاكا المحضر ديالك قراه. وشوف لي شي تخريجه الشاف كيما كانت، انا راه موجود. شريف شنو هاد الهضرة كتقول؟ حنا مأدين القسم وكاع ما كنخونوا الوطن ديالنا. شد سيني على المحضر ديالك. حميد السيني هذا هبط هذا. صافي العلاوي. ما تبكي. تقدر هذاك الشيء اللي بغينا، يلا نمشيو اخويا من الباب كحلة عشيري. سير اخويا سير لوح، عيطت لتمي غيعكسوا ليا فيها اخويا. ياك تخليها صاحبي. permis ديز. وانت صاحبي. موطور تا شي اش داير راسك؟ صافي شنو نمشيو الدريب ولا شنو؟ ماشي خويا جاوب هاد l'appel. الو على السلامة. ولا حيتي من حداها كانت تعقاك. اش من دريه ولا زبل الله يهديك؟ كيفاش ما كان لا دريه لا زبل؟ كنت في commissariat اللي طلقونا دابا. كنتي معاها. شنو هو؟ انا غنجي للدرب. انا صافي جي مرحبا، انا كنتسنى فيك. ياك انت واعر غتدخل الدرب، انا كنتسنى فيك. يلا مرحبا بك. مزيان غنمشي سير اخويا سير. ماشي صافي كما نمشي معاك. حتى انا هابط للدرب لتحت نقضيها plan مع الدريه. دربنا. دربكم. وخليني نمشي معاك. حتى لا ريح نهز الدريه، غنبغي نهز الدريه فهمنا صاحبي، نبغي نهز الدريه كنا ندوي معاها ونمشي معاك وشي ديالك شما. وانا عارف اصاحبي عارف، انا شي حاجة غادي نعيط لك خويا. سي كانت شي لعبه صوني شي لعيبة غادي نعيط لك خويا. الليلة ما عرفتش فين غتخرج اخويا من الصباح. صافي سير ما دير في بالك والو. لا هادي وحق هادو هما الدريات تاع شي سير حي. هذا طلع الهراويين هضر. عرفتي شنو خاصني دابا العنكر؟ ترى ما كرهش شي واحد غنحلق. اسمعني حق الله خاصنا شي واحد الزوين حلو او غيحضر. شنو واش دايز من هنا؟ تاق في راسك انت؟ تضرب عليه تاق في راسو بزاف هذا واحد. حيد الكاكول حيد الكاكول وحيدوا لي انت بالخف. يلا حيد الكاكول راه غندار. راه قال لك حيد الكاكول راه غندربك. حيد الكاكول. حميدو طحتي شي الكروه عندي. جابك الله شي عندي. عقلتي نهار المشكل ديال التليفون باش بين فيها زعما رانا كاين كدا صاحب شي رد لاش. هذا المشكل اللي بيناتنا عنقره ما غيتنساش ليه عشير. حيد هذوك من لاساش من ايدك. هاي الشيخ انا غنوريك باش غنضارب معاك. مزيان هاد العيبه. يلا عود من الموطور، عود من الموطور، نزل من الموطور. حيدوا العيبه باش نضحك. ما حيدناهم. نزل من نزل من الموطور اصاحبي وغنكمل معاك. نزل من الموطور. عقلتي ديك المرة شنو درتي؟ دابا اقرب سبيطار غتخلص فيه ان شاء الله. معاك في هاد الهضرة اللي كتقول انت غتشوف الصرف. هادشي اللي بغيت. سير بحالاش. اكيد في هاد الهضرة كتقول. بحالاش. اكيد في هاد الهضرة كتقول. بحالاش. بحالاش غنضرب. كاع ديالك فين كيوصلك؟ وغيزيدك شي تفرقيعه اخرى الا ما مشيتيش بحالك. سير بحالاش. سمعتي؟ غيزيدك شي تفرقيعه اخرى. سير بحالاش لا غنضرب. سير بحالاش. سير بحالاش. سير بقى مبغاش تمرك. سير دابا شوف. وانت وليتي دابا بحال سينكان. وليتي بحال سينكان. بحال ليلى وليلى ما مشيش من هنا لما هبطتيش. مالك اللي كلشي جاي كتجريك ما باغيش يجوج دراهم عاوتاني. تماك ديما تبقى تنبر عليا عشير. تا واحد كان ضارب مع واحد الدراري جا الكروه وديها لينا في داركم. لا اللي في دارنا اللي كلشي مفرقع عليه ولا شنو؟ كون كنت نتمنى بك ما نجيبش لك هاد العيبات، هاد الدوا ما نجيبوش لك. ارى البار شوف. أسامة أسامة الدم مالك؟ قولي شنو واقع؟ شكون اللي كاين ضربك؟ والو ليلى. واش انت الموت انا غير ما انا جاي باغي والو. ندوي معاك، جاي باغي ندوي معاك وغادي نمشي. انت قلتي ما غتدخلش لدربنا، جيت دخلت. قولي شنو الدراري ياك اللي داروا لك هكا؟ ماشي الدراري. شكون؟ لا كريم، كريم، لا كريم، اش كديري مع هذا خويا؟ كريم الله يحفظك، حضر عقلك يا كريم. كريم ما تجيش تهضرنا يا أسامة. كريم الله يحفظك يا كريم، ما تديرش تهضرنا يا عقلك. أسامة. لا والله ما كان كريم الله يحفظك، حضر. سيري له. كان كرهك ونبغيك، كان موت فيك وهذيك غنوريك فيك دمي. عشير وما غنضربكش، انا عارف اش ندير. كريم ما غدرتك ما والو. ليلى انا ما عرفاش واش اختك، كيفاش تلاقينا وكيفاش طرا هاد الشيء، دير اللي بغيتي، اما باش نغدرك راه عمرنا غنغدرك. هادشي خويا سير بحالاتك، انت خويا ما غنغدرك ما والو. سير حد لما مشيتيش غنولي سير، انت عارفني كي داير. سيري انت بحالاتك، سير اسامة، سير سير اسامة، سير خويا بحالاتك. لا سير طلع الدار، سير طلع اسامة، سير خويا بحالاتك صافي، اما غنأذيك ما والو. حاجة ما تدوزنيش. سير اسامة، démarrer سير اسامة. سير خويا اسامة، قلت لك سير، انا خليني الراس. سير خويا.